بسم الله الرحمن الرحيم نون خاء يا حاء با جيم وميم باميم نون ميم تاميم فاميم بايا يا نون يا تايا ثايا نون بالام بانون لام تانون لام يا تالام يا ثالام نون بانون بانون نون تايانون يا ثانون باثانون جيم حاء خاء حاء خابا جيم تاء تاحتا يا جيم باء باخاتا تا ها باتا ياها تاتا نونها ها يا هذا باها ألف باها ميم دال لام جيم
سين شين